السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. هنعمل النهاردة مع بعض عجينة البقلاوة ان شاء الله تعجبكم وهتكون سهلة عليكم وهتنفذوها بمقادير بسيطة جدا من شوية دقيق في البيت. هنعملها وهتشوفوا قد ايه ناجحة بإذن الله تعجبكم. يلا نشوف هنعملها ازاي. عندي نص كيلو من الدقيق جميع الاستخدامات، حوالي 4 كوبايات، وعندي معلقة من السكر كبيرة، واقل من معلقة صغيرة زي نص معلقة ملح، ومعلقتين كبار زيت، وعندي مية عادية بحرارة الغرفة حوالي 300 او 300 شوية ملي، ممكن تاخد 250 او اكتر على حسب نوع الدقيق. هبتدي انزل السكر والملح وبديهم تقليبة طبعا علشان نوزع الملح مع الدقيق، والزيت هنزله، وابتدي انزل المية واحدة واحدة زي ما بنقول دايما، ما ننزلش المية او اي سائل على الدقيق مرة واحدة. بقلب. هو المقدار ده النص كيلو ممكن ياخد من 250 او اكتر شوية على حسب نوع الدقيق. انا معايا 300 ملي مية. بنزل شوية شوية لما اشوف العجينة، طبعا ما بطرهاش، بتكون عجينة حلوة مش بتكونش جامدة قوي، وفي نفس الوقت ما خليهاش ملزقة علشان ما تشربش نشا كتير وتلزق في الفرد. هفضل اعجن فيها لغاية ما تلم وتبقى عجينة حلوة وقوية زي عجينة الفطير كده. هو نفس العجينة بنعجن كويس جدا. هقعد اعجن فيها شوية لغاية ما الجلوتين يشد والعجينة تبقى قوية وحلوة. شايفين كل مادة بتشد وتبقى حلوة ازاي؟ افضل اعجن فيها لغاية ما احس ان قوامها بقى حلو معايا وتماسكت. خدتها برضو على الكاونتر شوية وفضلت اعجن فيها علشان تبقى عجينة كده مطاطة وحلوة واقدر اشكلها. بقسمها هنا، هقسمها على 13 على حسب الصينية اللي هتشتغلوا فيها. هنا الصينية عندي 36، ممكن تصغروا الكرات تعملوها نص الحجم ده على حسب الأسهل عليكم. هي نفس الفكرة. ورشيت كده نشا، وهبتدي بس يعني أبططهم حاجة خفيفة كده وبعدين أسيبهم يرتاحوا. تقدروا بقى تعملوا الكرات صغيرة، نشتغل في المقدار. يعني لو هيبقى صعب عليكم الحجم ده نعمل الكرات نص دي ونعمل الصينية اصغر، او ممكن حتى بعد ما بنعملها بنوزعها على حسب حجم الصينية، مش هتفرق معانا. وغطيتها كده ترتاح علشان ما تنشفش حوالي 20 دقيقة، من ربع ساعة ل20 دقيقة علشان اعرف افرد فيها. بغطيها طبعا عشان ما تنشفش، نغطيها كويس واسيبها ترتاح. ونرجع بقى بعد شوية بعد ما ترتاح نبتدي نفرد فيها. طبعا انا حطاهم بالشكل ده، تقدروا تشتغلوا 2 زي ما تقدروا. يعني المهم هو الفكرة ان انا يعني لما بفرد بتبقى رقيقة جدا. هفتحها بالحجم ده واخدهم كلهم بالتدريج. برش النشا، طبعا عندي حوالي نص كيلو من النشا علشان اشتغل بيه مع الكمية دي. وبعد كده هتشوفوا ازاي ان انا بتخلص من الباقي، وطبعا ما بنرموهوش. بفضل افرد فيهم كلهم بنفس الحجم. هو اهم حاجة ان احنا نشتغل بنفس الطريقة، حجم كبير حجم صغير كله بنفس الطريقة ونفس التكنيك كده. بنخليهم قد بعض على قد ما نقدر علشان لما نشتغل يفردوا مع بعض بنفس المستوى، مبقاش فيه جزء تخين وجزء رفيع. وهلم كده النشا وابتدي بقى هفرد فيها شوية بشوية. بنفرد يعني ما بنرققش من النص علشان لما اشتغل فيها واقلبها بالشكل ده بفرد على الاطراف علشان ما ترقش من النص وتبقى الحروف تخينة. اخد الاطراف الاول لانه بعد كده لما هلفها على النشابة على العصاية هتبتدي تفرد جامد من النص، فنعمل حسابنا علشان ما ترقش من ناحية وتبقى تخينة. ممكن تفضلوا تشتغلوا كده بنفس الطريقة، مش لازم تلفوها لو هتبقى صعبة زي ما هعمل بعد كده. طبعا بفصلهم كده عن بعض علشان اتأكد ان هم ملزقوش. هبتدي افردهم وبعد كده هكمل شغل. انا عندي دول هنا ال13.
بشيل واحدة واحدة علشان افصلهم، ولو محتاجة نشا تاني برش رشة كده خفيفة. لازم كل شوية نطمن ان هما مفردين عن بعض، ما لزقوش، علشان ما نشتغلش مرة واحدة وبعدين نلاقيها بقت عبارة عن كتلة. النشا بحط مقدار معقول، يعني مش كتير قوي، لانه برضو كتره بيخليها يعني تنشف جامد وهتقطع قوي. يعني لو اتقطع جزء مش مشكلة، لكن الكتير جدا من النشا مش هيبقى كويس. وبفرد زي ما انتم شايفين كده في كل الاتجاهات، باخد من النص على بره، وافضل افرد فيها لغاية ما هتشوفوا هترق قد ايه، هتبقى رقيقة جدا. طبعا على حسب الحجم. المفروض ان انا كل ما بشتغل يعني لو 50 جرام هتبقى قطرها 50 سنتي، علشان تديني الحجم اللي هو الممتاز. الحجم الرقيق جدا بيبقى السمك رقيق اللي هو بتاع البقلاوة. وبلف زي ما انتم شايفين كده وافرد. طبعا انا جبت العصاية دي اكبر لانه هتكبر في الحجم، والنشابة التانية صغيرة. وبفرد كده في كل الاتجاهات، اخد من جنب كده وارجع اخد الجنب اللي بعده علشان تبقى كلها بنفس المستوى. سهلة جدا، ما تقلقوش، الحاجات دي والله سهلة مع التعود. يعني جربوا في حاجات حجم صغير وبإذن الله تنجح معاكم وهتحبوا تعملوها جدا. قد ايه بتبقى متعة ان احنا نعمل الحاجة وتطلع ناجحة والحاجات دي يعني مش صعبة ولا حاجة. هتعملوها زي الحلواني كمان. هي دي عشان اول واحدة يعني مش مشكلة ان هي تقطع. كل ده هيتحط وهيتداوى بيتحط في الصينية، ما بيبانش منه اي حاجة. المهم ان احنا نوصل للسمك يبقى رقيق جدا. شايفين هي الطبقات منفصلة ازاي؟ انا شغالة كده صح. لازم ابقى مطمنة انه الطبقات منفصلة عن بعض علشان ما تلزقش. اهي 1 2، وبفضل اخد كل واحدة وافردها علشان اطمن انه كله يعني منفصل، كل ورقة منفصلة عن التانية. شايفين قد ايه رقت وبقت عاملة ازاي؟ كل ما بنفرد كل ما بترق اكتر. قطعتها على حجم الصينية خلاص. طبعا فردتها وحسيت بقت شفافة جدا. وببتدي بقى هاخد الاطراف دي مش هرميها طبعا، دي اللي هحطها في الصينية من تحت. يعني ممكن تكتفوا بال13 دول 6 و6، انا هحطها كلها. قطعت طبعا الاطراف علشان دي احطها تحت، وبعدين ابتدي احط الجزء المدور ده اغطي بيه فوق. بحط في الصينية عندي مقاس 36، قصيت على قد الحجم بتاعها. وكل الاطراف دي بحطها تحت، بعمل بيها الطبقة الاولانية. وبعد كده هنساوي زي ما هتشوفوا هنسويها ازاي. بفرد على قدها. كل الاطراف دي كلها نفس المستوى، مش هرمي اي حاجة خالص. بنستغل كل جزء في العجينة. قصقصتهم وحطيتهم كلهم بالشكل ده، بقت الطبقة الاولى عشان تبقى كده عالية وحلوة. وطبعا عندي المكسرات وعاملة الشربات يعني المقدار ده ممكن ياخد حوالي 2.5 سكر مع 1.5 كوباية من المية. بيبقى القوام يعني متوسط، بيبقى مائل الى التقيل كده، ما يبقاش تقيل قوي. وكمان الافضل لو عندنا عسل جلوكوز بيقلل الحلاوة، يعني بيقلل طعم السكر. ببتدي احط الطبقة التانية كده هسويها، بس دي اللي نشفت قوي دي قطعت ملهاش لازمة. حطيت باقي الطبقات كلها وهسويهم. ولو في اي حاجة كده من الاطراف بنمشي عليها كده بالقطر لغاية ما نسويها بنفس المستوى. حاجات بسيطة جدا اللي بنطلعها. وكل العجينة كده استفدت بيها وحطيتها، مفيش حاجة اترمت غير الجزء الصغير ده. وبعد كده هقطعها. الفرن عندي على 180، ما بزودش عن كده، 175 180. بتاخد حوالي 40 دقيقة على الرف طبعا الاوسط. ويكون الشربات بارد، السيرب يكون بارد بعد ما تطلع. طبعا تقدروا تحشوها اي حشوة، هنعمل منها اشكال مختلفة بقى بتبقى حلوة جدا. الحلوة العجينة في ايه بقى؟ ان انا اقدر اعمل منها اشكال كتير. دي هقطعها
بقطع كده 4 وبعدين بعد كده باخد كل ربع 2 وبعدين اعمله 2 تاني. وعندي سمنة حوالي يعني هتاخد 400 جرام تقريبا. انا عندي زبدة سيحتها كان 400 جرام، هي صافية يعني. هتشوفوا قد ايه هنحط والمقدار نعرفه ازاي، الحاجات دي بتبقى تقديرية، لكن انا برضو علشان تعرفوا المقدار قد ايه هيبقى حوالي 400 جرام من السمنة. زي ما هتشوفوا هتشرب قد ايه. لازم بنغطيها. شايفين بتقطع بسهولة ازاي، عجينة طرية طبعا وكلها منفصلة عن بعضها. هتشوفوا قد ايه هتعمل يعني هتبقى لير، هتبقى طبقات قد ايه رفيعة وجميلة، وما بتاخدش وقت على فكرة. هتنفذوا نفس الخطوات دي هتعجبكم جدا. السمنة سايحة اهي، بنسقيها كلها لغاية ما تتشرب تماما. لازم يعني السمنة تغطيها علشان تستوي كويس. والفرن سخن، هدخلها على الفرن على طول. والسيرب عملته وبارد يعني متوسط، مائل للتقيل لكن مش تقيل جدا. وخلاص كده يعني هي لازم تكون متغطية. هدخلها على الفرن. اهي دخلتها، وهنا بعد 40 دقيقة هبتدي بقى اديها السيرب. طبعا مكسرات تقدروا تحطوا اي حاجة، مش عندكم تعملوها سادة بالقشطة، اي حاجة متوفرة. وحطيت السيرب، خدت الكمية كلها تقريبا 2.5 كوب. حلوين جدا على المقدار ده. عايزين تزودوا براحتكم. وشوية كده من البيستاشيو من الفستق كده للتزيين. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وصدقوني سهلة مع التجربة. تقدروا تحطوا تقللوا المقدار شوية، تعملوا نصه او تعملوا وحدات صغيرة، تقطعوا العجينة اصغر وتبتدوا بصواني صغيرة. ان شاء الله تجربوها، ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير. بليز تعملوا لي شير علشان الفيديوهات دي توصل، وانا عايزة اعمل حاجات كتير. ساعدوني ان الفيديوهات دي تتشاف. ان شاء الله اشوفكم الفيديو الجاي، وانتظروا وصفات كتير ووصفات مختلفة. اشوفكم الفيديو الجاي. Thank you for watching. باي باي.